السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير بخير واحسن الاحوال. اهلا صحاب الديكور والتاويل. غندخلوا مباشرة، غادي نوريكم كيفاش صوبنا هاد الطبلة ديال الاورديناتور ولا ديال الابتداج. هنايا غندخل مباشرة. هنايا صورت ولكن الكاميرا كانت مطفية. اللي درت انني خديت الكارطون، درتو 4 ديال القطع، لصقتو بالغراء ديال الكارطون، لصقتو مزيان حتى نشف. والقياس اللي فيه هو 40 على 30. اذا هذا الكارطون خليته حتى نشف. دابا غادي نغلفو، غادي نبدا بالتغلاف ديالو كما تتشوفوا بهذا الورق اديزيف، الورق اللاصق. خديته في هذا اللون الاسود باش نبدل شويه. اذا خديت هذا اللون غادي نديرو فوق ديك الكارطون. وانتم الا عندكم الخشب ديروه بالخشب، عندكم حاجه قاصحه بحال كوت بلاكي حتى هو تيصلح. انا ضبلت ديك الكارطون، هذا ما تواجد عندي كارطون، اذا درتو على هذه الطريقه. غلفتو بهذا البابي اديزيف، بهذا الورق اللاصق في هذا اللون. اذا تبعوا معايا الطريقه باش غادي نغلفو وندوزو لحاجه اخرى ان شاء الله. كملت بالتغلاف. دابا غادي ناخذ هاد لي سانطر، هاد العلاقات. غادي نحيد لهم الريوس ديالهم ديال الحديد، غادي نحيدهم كلهم بربعه. عندي 4 ديال العلاقات اللي غادي نحتاج لهاد الطبيله. اذا غادي نحيد لهم هادو. حيدت لهم الريوس كما تتشوفوا على هاد الطريقه. غادي ناخذ دابا، غادي ندير لهم هاد الشكل هكا. غادي نقبط وحده مع وحده، غادي ناخذهم على هاد الطريقه وغنحط وحده فوق وحده ويكونوا متساويين من التحت، ما يكونش ديك الفرق شي طالع وشي هابط. غادي نقادهم مزيان من التحت ومن الفوق من الجوانب باش ما يجيوش عوج. اذا غادي ناخذ مسدس الشمع وغادي نلصق اولا بمسدس الشمع على الطريقه باش غادي نثبتو مزيان. غادي نلصقو على هذا الشكل. غادي ناخذ سكوتش وغادي نلصق مزيان، لان باش هكاك ما يتزعزعش منين كنت انا نفيسيه. غادي نلصقو بهذا السكوتش هكا. ومن بعد غادي نرسم البلاصه فين غادي نثقب باش غادي نلصق هاد العلاقات بليفيس. غادي نفيسيهم. اذا هانتوما شفتوا فيسيت الاول، غادي نصوب الثاني باش يتثبتوا مزيان. هانتوما تشوفوا الشكل ديالو ثابت مزيان. درت الثانيه، اذا انا صوبت الثانيه حتى هي، درت وحده مع وحده كما الطريقه الاولى مع الاولى. اذا انايا غادي ناخذهم، غادي ندير لهم هذا اللون الاسود، غادي نصبغهم بهذا اللون الاسود على هذه الطريقه. كملتهم نشفوا. اذا غادي نستمر، غادي ناخذ هاد لي زيكير صغيورين. سبق لي واستعملتهم، هما اون بلاستيك. غادي نلصق دائما بالصاغ ديال الشمع، مسدس الشمع. غادي نحطهم في الاول وابخي، ومن بعد عاوتاني غادي ندير لهم ليفيس نثبتهم مزيان.
اذا غنلصقهم في الاول من هذا الجانب ومن بعد غادي نلصق الجانب الاخر. هنا خديت الرجلين الثانيين اللي غادي يكونوا رجلين ديال هاد لي سنتر، هاد العلاقات غادي ندير نفس الشيء عاوتاني، غادي نفيسي الجانبين بزوج على هاد الطريقه. دابا حطيت ديك الطرف ديال الكارطون، ولا نتوما اللي عندكم خشبه ولا كما قلت. اذا المهم غادي نحطها هنايا، غادي نقاد مزيان يكونوا متساويين من الجوانب. غادي نحطها على هاد الطريقه في الحريه في الطرف ديال ديك الطبله. غادي ندير مسدس الشمع باش نثبت اولا بحال دائما، نثبت اولا ومن بعد غادي هذيك لي زكار، ومن بعد عاد غادي نحط لهم عاد ندير لهم لي فيس على هاد الطريقه هذه. انا وريتكم لي بتيت فيس غير صغيورين باش ما يخرجوش من اللور، غير صغيورين على حساب ليبيسور ديال ديك الكارطون باش يتثبتوا مزيان. اذا درت لك لي بتيت فيس تمايا. اذا غادي نستمر عاوتاني في الجهه الاخرى، غادي ناخذ القياس باش ما يجيوش متخالفين. غادي ندير على الجانب، غادي ندير عاوتاني مسدس الشمع، ومن بعد غادي ندير ديك لي فيس ديك الصغيورين على حساب، قلنا كما قلت لكم على حساب الحجم ديال الكرتون اللي عندي. اذا وانتم الا كان عندكم الخشب ولا غديروا حساب عاوتاني لي فيس على حسابهم. وهكا نكونوا كملنا هاد الطبيله ديال اليوم، وتنتمنى انها تكون تعجبكم. وهاد الطبله هذه تصلح لورديناتور، تصلح الابتداج ديال نهار الحاد الا بغينا نكونوا معكازين، ما بغيناش نوضوا ناخذ بتي ديجاني منين نديروا الكراس ماتيني. وهذا هو الشكل ديالها النهائي، وتتمنى انه يكون عجبكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش انكم ديروا الاشتراك، ديروا اللايكات. وبالنسبه للجدادات ما يتردوش انهم يديروا الاشتراك. وتنقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، ونتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.